يومين اتصلت علي زوجتي وقالت لي: شلونك فلان حبيبي؟ شلون الصحة؟ انا اريد اروح للحفافة وما راح اتأخر، اروح انا وعمتي بس احف وارجع، لان انت عقب باكر نزولك، قبل ما تجي انت اريد اكمل باقي اشيائي. هنا انا جاوبتها وش قلت لها؟ قلت لها: هسه عوفي، انا دوامي يمكن يتاجل بعد 4-5 ايام، قبل ما انزل انا اخابرك واقول لك روحي وتدللي. انا هنا قلت لازم بيوم اللي اروح اني خليها تروح هي للحفافه في سبيل انه افتش براحتي. ورا يومين انا نازل للبيت بالطريق اتصلت عليها، قلت لها: انا باكر نازل، اخذي امي هسه وروحي للحفافه وكملي غراضك ورجعي. قالت لي ماشي. المهم انا بين ما وصلت للبيت هي كانت توها طالعه، انا كنت قريب على البيت، يعني مو كلش بعيد، وخابرتها وقلت لها: روحي هسه على السريع ورجعي لان عندي موضوع وياك اريد احكي. المهم ويا ما طبيت للبيت كانت الدنيا ظهر، اهلي كانوا مو موجودين، ابوي كان ببغداد عنده معامله، واخوي كان راجع من شغله.